احفظوا لي اسم هذا سايق الطيارة، شوفوا شنو راح اسوي بيه وشنو راح اسوي بتيمه. طبعا هنا أنا بشيت وحدي وكانوا قدامي، وقعت قائد الطيارة وفنشته بسرعة، وللأسف صاحبه شاني. مو مشكلة، رجعت نزلت مرة ثانية ومتحمس، ورحت بشيت وما احس الا طلعت لي من الجام. شو تسوي؟ شو تعال؟ لا فنش روحه. خلينا نبوق هذا ال kill. اموت على البوق مال كلات. Please recall me. تعالوا. وي وي ابلع صاحبه، full damage. ابلع ولك ابلع، شو وقت توقع؟ تعال ابو المومياء. هاي يلا بلعوا لكم، ورب اخذ ثار بنفسي. صوت جوا اكو team كامل. يا محمد وينهم؟ بالغرفة. اقعد اقعد حبي اقعد. لا يا الله باقوا ال bot، ولكم تبوقون من عندي كل ورب الكعبة، ولك ورب اللي ندمكم. تعالوا وينهم؟ قاعد يريف. تريف صاحبك ولك، تريف صاحبك. push يا محمد، وين الاخير؟ الرابع وين؟ push تعال ابلع من عمك ريمو. يا عمر على تدبيلة هذا ال squad، يا رباه ورب الكعبة اني كفو. حبايبي اذا عجبكم هاي اللقطات وهذا المقطع اتمنى ما تبخلون لا بال like ولا بالاشتراك. صراحة يا اخي ما تخسر شيء اذا ضغطت متابعة و like واشتراك، فاشترك بالقناة ما بقى شيء على 40,000، وحط like وحط متابعة ما تخسر شيء.